بونسوار مي زيليف، كنتمنى تكونوا بخير. دونك غنكمل لكم. شفت في لي كومونتير بزاف، كاين اللي بغى في البرودكسيون اكريت الانترفيو، كاين اللي باغي لافيش. المهم كنقول لكم خليو لي الصفحه ما كل واحد شنو كيكتب لي في الصفحات، انا نحاول افونسا ونعطيكم لي الانشاءات بجوج اللي محتاجينهم. كاين اللي مازال باغي البرودكسيون اكريت ديال لافيش، غنخليها لكم دابا ان شاء الله نخدمها. وديال الانترفيو كيفاش تكتبوا لقاء يعني حوار صحفي. نشوفوا دابا الدرس ديالنا ديال اليوم. اكسبريمي اون ايدي، غتعبر على واحد الفكره ديالك ولا ان اوبينيون، الراي ديالك لوغ دان ايشونج، يعني في واحد الحوار ديال الهضره كيفاش تعبر على الراي ديالك. دونك الدرس ساهل، هو تعبر على الراي ديالك. شنو هما العبارات اللي كنستعملوا باش نعبروا على الراي؟ مثلا شوفوا هذه الجمله: comment trouvez-vous ce roman؟ كيفاش بان لك هذا لو رومون؟ شنو غتقول انت؟ جو بونس كو سي انتريسون، كنظن انه انتريسون. اذا عندك جو بونس اللي دورت عليها، هذيك هي اللي كتعطي الحكم ديالي. انا حكمت على هذا الرومون ياك وقلت لوبينيون ديالي، راها انتريسون، مفيده ولا مو هذه. ولكن باش نقول انايا انها انتريسون يعني مهمه، باش نعبر على الراي، باش بالكلمه اللي قبل منها اللي هي جو بونس، يعني كنظن. حيت انا ملي نعبر على الراي ديالي كنقول جو بونس، انا الراي ديالي. وعاد نشوفوا في الدرس، ولا مثلا كنقول جو كخوا، كنظن. وعاد عندنا الا بغيتي تعبر على لو دوت الشك كتقول جو دوت. اذا هذا هو الدرس. الا بغيت نعبر على الراي ديالي في الكونفرساسيون على شي موضوع، على الانترنت، على هذه، كنقول جو بونس، جو كخوا. وعاد نشوفوا في القاعده فاش خصنا نكونجيغيهم، فاش خصنا نصرفوهم. دونك ملي غنقولوا كيس كيل اكسبريم سيت فراز، علاش كتعبر هاد لا فراز هادي، اللي هي مثلا كتقول جو بونس ان هاد الحاجه وهاد الحاجه، كتعبر على اون اوبينيون، على راي، اون اوبينيون. دونك دابا نشوفوا التكست ديالنا ونقراو. قبل ما نقراو، واحد السؤال يعني يطرح لكم الاستاذ: دو كيل جونغ دو تكست ساجيتيل؟ هاد لو تكست هذا اللي غنقراو هو اصلا شنو؟ واش روايه؟ واش قصه؟ دونك ان ديالوج، كنعرفوهم بالشونجمون ديال لي بيرسوناج اللي عندنا. هذا ديالوج. كيل سون لي بيرسوناج كي ديالوج، اللي كيتحاوروا، اللي كيهضروا بعضياتهم. شكون هما هاد لي بيرسوناج؟ هما هاد الجوج اللي درت لهم اطار. عندنا لو ديريكتور مدير، وعندنا مدام جميل. دونك هنا situation: Madame Jamil est enseignante أستاذة. Il croisait le directeur du collège dans la cour. تلاقات مع الديريكتور وداروا واحد، بداو كيهضروا. سولها لو ديريكتور، قال لها: بونجور مدام جميل، tout se passe bien avec vos élèves؟ كلشي هو داك مع التلاميذ ديالك، كلشي غادي مزيان؟ شنو قالت له هي مدام جميل؟ oui le premier jour plusieurs élèves étaient agités au يعني منفعلين النهار الاول. mais le lendemain، ولكن لغدا tous les élèves étaient studieux. دونك هو شنو قال ليها؟ et vous n'avez pas de problème de discipline؟ ما عندكش يعني شي مشاكل ديال الديسيبلين، ديال السلوك؟ دونك هنا كتسولو وهي كتعطي الراي ديالها. شنو قالت له؟ c'est vrai que quelques élèves sont parfois un peu bruyants، يعني bruyants، يعني فيهم ضجيج كيديروا البروي. et d'autres élèves sont plus ou moins calmes، mais dans l'ensemble ولكن على العموم je pense que toute la classe a envie d'étudier. كنظن ان لا كلاس كامله باغا تقرا. شنو قال لها هو؟ rencontrez-vous les parents d'élèves lors des réunions؟ يعني واش تلاقيتي الاباء في الاجتماع؟ je doute fort que ce ne soit pas que ce ne soit possible. je crois que quelques-uns travaillent de nuit. انا والديهم وحدين كيخدموا في الليل. alors c'est un peu compliqué، شي شويه معقد، يعني ما قدرش تلاقاهم. قال لها: eh bien bon courage madame جميل، merci. دونك هذا هو الديالوج اللي دار بيناتهم. هنا نشوفوا الاسئله اللي عندنا، وعاد نرجعوا للتكست ونشوفوا العبارات اللي عبرنا بهم على شنو، على لوبينيون. هنا جو بريسيز لا سيتوياسيون دو كومونيكاسيون، يعني نقولوا شنو عندنا كي بارلا، نقولوا شكون هضر. اكي مع من كان كيهضر. دو كوا علاش كانوا كيهضروا. و كومون يعني كيفاش هضروا. دونك خصني ندير هاد لا سيتوياسيون دو كومونيكاسيون. كي يعني كي بارل، شكون كيهضر. دونك انا جاوبت لهم هنا كاملين. لو ديريكتور هو اللي كان كيهضر. اكي مع مدام جميل. دو كوا علاش ابروبو دي زيليف، كانوا كيهضروا على التلاميذ ديال مدام جميل، كنهضر على التلاميذ ديالها. وكومون كيفاش كانوا كيهضروا، واش برساله نو باغ ان ايشونج دو بارول، يعني حوار، يعني تبادل ديال الحوار، يعني ديالوج. نشوفوا السؤال بي:
هنا قال لك جو relève les verbes de la proposition principale. الجمل اللي عندنا قالك غنجبد لي فيرب الافعال اللي كاينين في البروبوزيسيون برينسيبال، يعني البدايه ديال الجمله. جو لي كلاس دون سو طابلو، انكلاسيهم في هذا الطابلو هذا اللي قالتهم لينا مدام جميل، هي اللي كانت كتقول جو بونس جو كخوا. دونك هنا نديرو افعال ديال لو جوجمون. هنا كتعطي لو جوجمون ديالك، يعني كتعطي الراي ديالك، كتحكم على شي حاجه. قالت هي جو بونس وقالت جو كخوا. هنا ديال لو دوت جاي الخانه الثانيه، شنو الافعال اللي استعملتهم هي في لو دوت الشك؟ هي قالت جو دوت. هنا انا كنحاول نزرب لكم. هنا لو مود دو فيرب دو لا كومبليتيف، ملي كنقول جو بونس ولا جو كخوا الافعال كنصرفهم في الانديكاتيف، وملي كيكون عندي الشك كنصرف الافعال في السوبجونكتيف. انا كنحاول نزرب في هذا الفيديو هذا ما تعطلش، باش بغيت ندير من وراه فيديو اخر ندير لكم لافيش حيت لقيتها بزاف في لي كومونتير. دونك نشوفوا دابا جو روتيان. exprimer une pensée consiste à faire passer un message. ملي كتعطي واحد البونسي فكره ديالك، يعني كتوصل واحد الميساج كلير اي افيكاس à une plusieurs personnes. يعني كتوصل واحد الميساج. pour l'exprimer j'utilise par exemple un verbe d'opinion. كنستعمل déclarer, affirmer, dire, estimer, penser. دونك هادو هما الافعال اللي كنستعملهم ولا لو جوجمون. Je dois faire très attention au mode du verbe. خصني نرد البال لو مود دو فيرب، يعني لو مود واش لو مود انديكاتيف ولا لو مود سوبجونكتيف. de le complétif qui dépend essentiellement de ma manière de présenter les faits. انا عندي certitude، الا كنت متاكده من الحاجه ولا appréciation كنصرف في الانديكاتيف. الا كان عندي لو دوت الشك كنصرف فاش في السوبجونكتيف، بمعنى الا كنت متاكده ولا ابريسي كنصرف في الانديكاتيف. دونك نشوفوا هنا التمارين ونطبقوا فيهم الكونجوغيزون. نشوفوا الفيرب الاول، يعني نشوف الجمله الاولى البرينسيبال واش فيها الشك واش فيها هادي، ونشوف فاش غادا نصرف. دونك نشوفوا دابا لا بروميير فراز. نشوفوا الجمله الاولى. دونك لا بروميير فراز لو لوكاتير assure que l'appartement، يعني كيأكد ان l'appartement être en parfait état، يعني هنايا assure كيأكد. دونك غنصرف انا في الانديكاتيف، ما عنديش شي حاجه ديال الشك. اذا داك être لي اونتر بارونتيز غنصرفو في لو مود انديكاتيف، يعني كيأكد que l'appartement est en parfait état، يعني عادي غنصرف في الانديكاتيف. سوبجونكتيف كنصرف سوبجونكتيف ملي كيكون عندي الشك. دابا كيأكد، كيقول كيأكد لي يعني ما كاينش الشك. Deuxième phrase, je pense qu'elle allait se mettre en colère. Donc هنايا عندنا l'appréciation، يعني le verbe aller مع pronom personnel elle في المود indicatif elle va. L'antiquaire se rend compte، يعني رد البال، يعني بحال اللي ساق اخبار دار qu'il faire une mauvaise، يعني se rend compte يعني ساق خبر، يعني هنا الفيرب يتصرف في الباسي كومبوزي، ويعني شي حاجه دازت. دونك هي راه ماشي شك، راه في الانديكاتيف، يعني ندير il a fait نصرفو في الباسي كومبوزي. j'admets qu'il prendre des risques، يعني هنا كنأكد انه انها خدات دي ريسك. ابري سولا بروف، هادشي كيبين كيأكد. اذا غنصرفو اتر حتى هو فاش في الانديكاتيف، ما عندناش كاع الشك. هنا il conteste que ses enfants faire une gaffe. هنا il conteste، خصكم الاساس تعرفوا الفيرب الاول اللي غتبداو به هو il conteste، يعني كيشك. que ses enfants يعني كتشك هي que ses enfants faire غنصرفوه في السوبجونكتيف فاس. هنا جدود باينه ما نكحتش نكمل. جدود هي اشك qu'il soit de bonne foi، يعني صرفت اتر في السوبجونكتيف. عاوتاني عندنا جدود غنصرف بوفوار في السوبجونكتيف. كاين جدود هي الشك، ملي كيكون الشك كنصرف في السوبجونكتيف. que vous puissiez attraper votre correspondance arabe. il affirme، هنا ما كاينش الشك، كيأكد. affirmer هي كيأكد. دونك هادو هما الافعال الاولى اللي خصكم تعرفوش، هما الاولى اللي غيخليوكم تعرفوش تصرفوا فاش السوبجونكتيف ولا في الانديكاتيف. دونك il affirme que le secret est divulgué. هنا عندنا la dernière je crois que c'est son attitude désinvolte qui rebutait ses amis. دونك هنايا ما عندنا l'appréciation كنعطي هنايا rebute، غنصرف في الانديكاتيف. ب قالك j'exprime ma pensée à propos de l'internet. انا نعطي الراي ديالي على الانترنت، وغنعطي جوج جمل ملي غنبغي نهضر مع ان كاماراد دو لا كلاس. الا كنت نهضر مع الصديق ديالي ديال لا كلاس كيفاش غادي نعطيه الراي ديالي على الانترنت. مثلا نقول وكنعطي الراي بواحد العباره البديه ديال الراي. جاسور كو الانترنت اي لا برينسيبال سورس دانفورماسيون، ان الانترنت هو اهم برينسيبال سورس مصدر ديال المعلومه. وإلا كنت غنقول هاد الراي ديالي الانيماتور منشط ديال
كلوب كولتورال نادي الثقافي دو مون كوليج، يعني نبدل الاسلوب ديالي. جو دي كو الانترنت اوكوب اون بلاس امبورطون دون نوتر في. الانترنت كي اوكيب واحد البلاصه مهمه في الحياه ديالنا. سي قالك او مادريسون ا ما طونط، كنهضر مع ما طونط جميله يعني خالتي. جيكسبريم ما بونسي، كنعبر على البونسي ديالي ابروبو دي زيتود ا ليترونجي، انا نكمل قرايتي ا ليترونجي. دونك شنو هو الكلمه اللي غادي نقول القرايه في لونترونجي؟ مثلا قلت لها بور موا لو باركور انترناسيونال ا بلو دو فالور بور لو ريكروتور. انا زعما ملي تشد داكشي وتخدم المسار ديالك انترناسيونال ماشي ناسيونال وطني، يعني ديال برا، عنده واحد القيمه كبيره الا بغيتي تخدم. جي في ان فيلم اون ايميسيون دو تيليفزيون، شفت واحد الفيلم. جيكسبريم ما بونسي، نعبر على الراي ديالي ابروبو دو سكو جي ايمي، داكشي اللي عجبني، ولا سو كو جو ني با ايمي، ولا داكشي اللي ما بغيتش، سكو جو ني با زيمي. انا نعطي الراي ديالي مثلا ان امي دو مون اج، في السن ديالي صديقي، نهضر له على الفيلم. شنو الراي ديالي؟ قلت له جو ني با زيمي سو فيلم كار إلي طونويو، حيت ما عجبنيش هذا الفيلم هذا، حيت هو اونويو ممل. عاوتاني نعبر على الراي ديالي للاستاذ على الفيلم. شنو نقول له؟ سيرت لو فيلم اي تري لون، الفيلم طويل بالتاكيد، مي ولكن سون استوار اي تري بيل، ولكن القصه ديالو زوينه.